خل اقول لك فرد شغله وبيها اختم. شوف، رخيص الطبع دائما يدور الرخيص، حتى لا تزعل. ومرات ادري بيك واحد انت تحبه يعوفك، لا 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 تزعل، هذا رخيص. الرخيص ينجذب للرخيص. رخيص الطباع يبحث عن الرخيص الذي يكون مثله حتى يقدر يتكيف وياه، بس ما يقدر يتكيف ويا الغالي. سمعت فد يوم قدر الفافون أن يتكيف مع الذهب؟ النحاس يتكيف مع الذهب؟ مستحيل، مستحيل يقدر رخيص الطبع يتأقلم ويا غالي الطبع. مستحيل يقدر يتأقلم اللي يبيع نفسه من أجل فلس ويا اللي عنده كرامته ومبادئه أغلى شيء في الوجود. ما يتوالمون. فالغالي دوم شي يدور الغالي، والرخيص دوم شي يدور الرخيص. فإذا شفت نفسك فد يوم غالي وكو رخيص عافك، احمد الله واشكره أنه الرخيص عافك. وتذكر نصيحتي شبابنا، سجلتوها بالملاحظات لو لا؟ رخيص الطبع يدور على اليمن، على الرخيص. وإذا فد يوم القدر جمع رخيص وغالي، تشوفهم يظلون مناقر، لو الغالي ينزل للرخيص، لو الرخيص يصعد للغالي، لو ينفصلون كل من يروح بطريقه، لأن لا هذا نزل لهذا ولا هذا صعد لهذا.